اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب